بغيتي دير بحال هاد التحسينة هادي بأسهل طريقة، تبع معايا الفيديو. هنا عندنا شعر صغير وبغا يدير في dégradé. المهم اول حاجة كنديرو ماكينة صغيرة بهاد الطريقة هادي، كنضربو من جهة الحاجب وكنجيبوها حتى لحدا الودن بهاد الطريقة هادي. من بعد كنطراسيو ليه بلاصتو بماكينة صغيرة، كندورو ديك القنيته والفوق كنديرو زاوية قائمة. ومن بعد غادي نطراسيو V ديال اللور، ما غاديش يهرس ليه الخط. المهم هذه هي الطريقة باش كنطراسيها الاخوان، كنشد العبار بالودنين وكنشد العبار بالمراية ديال اللور. المهم بهاد الطريقة هادي كما العادة كنطراسيو ال tour وكنحيدو داك الشعر التحتاني بالموس. دابا حيدنا داك الزغب التحتاني الخوت، غادي نهزو ل1.5 هاد المرة ماشي جوج الصغيرة، غنديرو 1.5، واحد 2 سنتيم كما كتشوفو، ما غاديش نطلعو فيها بزاف، وغادي نحاولو نفينيوها مزيان ونضربو لجميع الاتجاهات بهاد الطريقة هادي. دابا فاش كملنا من 1.5 غنديرو 0.5 ماكينة الاخوان، وغنحاولو نفينيو داك الخط، غيبقى لنا شوية غنديرو ال zéro وغادي يتحيد. المهم بهاد الطريقة هادي الاخوان ما كنبركوش هاد ال tondeuse بزاف باش ما ديرناش شي خط اخر الفوق، كنحاولو غير لتحت باش تفينا. غير كملت ليه بال 0.5، درت ال zéro وغادي نمسح داك الخط بهاد الطريقة هادي. شوفوا كيفاش يتمسح بالجنب ديال ال tondeuse، ما تنديروش ال tondeuse كلها، غير الجنب تنضربو غير فوق الخط صافي تيتحيد. باش نخويو داك الفوق تنهزو ال tondeuse تنديرو الواحد وتنقلبوها الاخوان بهاد الطريقة هادي، هانتوما كتشوفوا. المهم غنعسوها باش ما يتضربش الشعر مزيان، حيت الا وقفتيها مزيان راه غادي يدير لك شي خط تما ولا يحفر لك الشعر. المهم ديما نعس ال tondeuse بهاد الطريقة هادي. يبقى لينا واحد شوية د الخط غنحاولوا نهرسوه بالمقص بهاد الطريقة هادي. وهذه هي النتيجة النهائية الاخوان. ما تنساوش ديرونا الراي ديالكم في التعليقات وتسناو الفيديو الجاي.